Hola a todos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis, hijos? ¿Todo el mundo va bien? Vale, escuchad. La vez pasada, si os acordáis bien, vimos un texto, ¿no? El primer texto que vimos juntos, que era el texto que habla del primer día de clase, de esta chica que tenía su diario y que hablaba un poco de su primer día de clase en el instituto, ¿no? ¿De acuerdo? Vous vous rappelez, la fois passée, on avait vu, شفنا ensemble هذاك le texte, هذيك le premier texte تاع هذيك l'élève اللي تجوز من CE1 تروح للليسي وتحكي لنا كاع واش صرا لها البروميي جور وكي تلحق كيفاش والتي كانت بزاف نيرفوز باسكو سيتي سون بروميي جور ما تعرف حتى واحد ومن بعد تقولنا بلي راهي بوكو دو شونس باسكو في لاكلاس اللي طاحت فيها لقات بزاف زميلات تاعها تاع العام اللي فات اللي كانوا معاها في CE1 ومن بعد الذكري ان بو تهضر على لي كلاس تهضر على الاخر وتهضر ثاني على لا فيزيت اللي كانوا داروها في الموا دو مي وين استقبلهم لو بروف ريسبونسابل ديالهم وعطالهم لورير افيك لومبلوا دو طون افيك كاع لي ماتيير اكسيتيرا اكسيتيرا داكور الوغ ومن بعد درنا حنايا كملنا لا بارتي كومبرينسيون ديال التكستو درنا لي كيسيون دو كومبرينسيون ريبوندينا عليهم اونصومبل ومن بعد درنا لا بارتي كومبيتنسيا لينغويستيكا لا سيغوندا بارتي درنا لا بريميرا بارتي لا كومبيتنسيا لينغويستيكا كي سي الليكسيكو فوكابولاريو شفنا لي سينونيم لي زونتونيم تاع سيرتان مو ومن بعد كومبليتينا كيلكو فراز افيك لي مو دو تكست داكور بيان قعدت لنا قلت لكم ندوزو لا بارتي غراماتيكا نو بون لا بارتي غراماتيكا يهضروا سورتو على لي فيرب لي مستعملين في لو تكست. Bien sûr, le texte تعمل بزاف les temps تاع الباسي deux temps, principalement deux temps اللي هما el pretérito perfecto et el pretérito indefinido, c'est-à-dire le passé composé, pretérito perfecto et l'indefinido. Bon, il y avait des questions, est-ce que عندهم la même forme, ما عندهمش la même forme, يتشابهوا ما يتشابهوش, نستعملهم كيف ما نستعملهمش كيف bien sûr ما نستعملهمش كيف وعلى هذيك pour gagner du temps. Alors juste اليوم directement ندير لكم لو كور براتيكمون سي ان كور دو غرامير على هاد لي دو طون باسكو سي دي دو هادوما لي دو طون نستعملوهم بزاف كي نهضروا حنايا سوا كي نهضروا سوا كي نكتبوا لازم منا تقول زعما اليوم نط بكري ما نمشي بكري نط كدا رحت قضيت هادي لي فاكونس اللي فاتوا رحت لباري رحت لاسبانيا هادوما لي طون نستعملوهم بزاف داكور اللي هما لو باسي سامبل لو باسي كومبوزي كي سابيل بيتو بيرفكتو بيتو انديفينيدو. الوغ نبداو ديريكتومون لو كور. الوغ نبداو بلاص بون فوا las formas y los usos del pito perfecto indefinido. الوغ كل خطره تشوفوا معايا ان طون جديد دائما نعلمكم لا فورم معناتها لا فورم تاع الفيرب كيفاش نكونجيغيوه اسكو سي ان فيرب سامبل اسكو سي ان فيرب كومبوزي كيفاش لي تيرمينيزون اسكو نفورميوها بارتي دو راديكال ولا نزيدو لي تيرمينيزون لانفينيتيف تو سا هذا كاع اسمه الشكل تاع الفعل لا فورما لا فورم دو فيرب وشوفوا بيان سور لوس اوسوس معناتها لاس اوتيليزاسيونيز دي سي تيمبو معناتها وقتاش نستعملوا هاد لو طون داكور. Allez, para no perder tiempo, comenzamos con el pretérito perfecto, ¿vale? Bien, el pretérito perfecto, vamos a ver la forma. Alors, primero, el pretérito perfecto, اللي هو le passé composé. كما الاسم تاعو اللي عندك el pretérito perfecto. شوفوا, el pretérito indefinido هو le passé simple. Perfecto, كنقولوا زعما compuesto, ياك. Alors, el pretérito perfecto se forma, ¿cómo se forma? Se forma con el presente de indicativo del auxiliar o del verbo haber y el participio pasado. Maintenant, le temps plutôt perfecto, c'est un temps composé. Il se compose de l'auxiliar avoir plus le participe passé en espagnol. D'accord? Alors, on va voir. Par exemple, on va dire esta noche no he dormido bien. هاد الليلة ما رقدتش كاع مليح أنا. درت des cauchemars et tout. Alors, on va voir déjà la forme. كيفاش وش هو le présent del verbe haber, l'auxiliaire avoir et le participe. Alors c'est très facile. شوف عندنا هنايا l'auxiliaire avoir هو au présent هو est هادوما شوف فيهم est as hemos habéis an نقولوا عندنا هدايا الأولاني est ومن بعد as ومن بعد a ومن بعد faites attention هنا nosotros hemos d'accord habéis y an هذا l'auxiliaire avoir au présent هذا نستعملوه
زائد واش نزيدولو سي ان طون كومبوزي ماشي سامبل بيان سور كيكون عندك ان اوكسيليير دائما عندك معاه ان بارتيسيب باسي سواء في البيتو بيرفكتو ولا بلوس كوان بيرفكتو ولا انتيريور كامل فيهم كيكون عندك اوكسيليير زائد لو بارتيسيب باسي البارتيسيبيو باسادو ان اسبانيول اسمه فاتي سوبر فاسيل الوغ لازم تعرفوا حاجه ديجا اون اسبانيول بريسك كاع لي طون بريسك كامل لي طون نفورميوهم اون لي فورم ابارتير دو راديكال دو فيرب انت نجيبو لو راديكال تاع هذاك الفيرب كي اكسبريم لاكسيون الفيرب اكسبريس لاكسيون لما نقول اي ابلادو جي بارلي لاكسيون واشنو هنا لاكسيون تاع بارلي نستعملو لوكسيليير افوار بلوس لو بارتيسيب تاع لو فيرب كي اكسبريم لاكسيون اللي هو ابلار واش هو ابلار ابلار كي نحولو ار يقعد ابل هو الراديكال اللي هو مصدر الفعل كومير كي نحولو ار لا تيرمينيزون يقعد كوم هو لو راديكال سالير سال هو الراديكال حاب يقول نزيدو حنايا واش نزيدو لو بارتيسيب باسي الا كان ان فيرب دو برومي جروب يخلص ب ار ناخدو لو راديكال كيما ابل ونزيدو له ادو ولا كان ان فيرب دو دوزيام لا تروازيام جروب حاب يقول يخلص ب او ار ولا يخلص ب اي ار ناخدو لو راديكال ونزيدو له ايدو على هذا كومير دوزيام جروب يولي كوميدو سالير تروازيام جروب ساليدو بينير بينيدو etcétera explicar explicado visitar visitado etcétera معي هذا بيان سور هذا القاعده نطبقوها على لي فيرب ريغوليي بصح كاين دي بارتيسيب باسي ماشي ريغوليي ايريغوليي كيما هادوما هنا aquí tienes algunos participios irregulares voici quelques participes irréguliers par exemple le participe passé تاع decir ما نقولوش decido نقولو dicho تاع poner اللي هو poser ou bien mettre quelque chose quelque part نقولو puesto hacer le verbe faire en espagnol فعل يفعل hecho ver le verbe voir visto morir muerto descubrir découvrir اكتشف يكتشف descubierto freír يقلي frire frito على هذه يقولوا patatas fritas volver معناتها revenir retourner رجع يرجع عاد يعود vuelto escribir écrire escrito ir ido داكوردو هادو بيان سور هادو من بعد عندكم نتوما لا فيديو عشان تعاودوا تكتبوهم ولا شو كاش ديروا ولا عندكم كاش تمانيبيليو لا فيديو هنا عندكم لي بارتيسيب ريغوليي ولي بارتيسيب ايريغوليي دوكا نشوفوا وقتها بيان سور لو بارتيسيب شوفوا ردوا بالكم البارتيسيبيو باسادو اس انفاريابل لو بارتيسيب باسي il est invariable jamais يتبدل خاطش لي ينديكي لا بيرسون يا اخي الذي يدل عن المتكلم هو لوكسيليير كي نحب نقول انايا نقول زعما انايا تكلمت يو اي ابلادو نتايا تكلمت او انت تكلمتي او تكلمتي انا مش عارف كيفاش تكلمتي يا اخي tu as parlé تولي تو اس ابلادو ميم لو كانت هي فيمينا اس ابلادو ما يتبدلش ابلادو باسكو لي انفاريابل حنايا كامل nous avons parlé nosotros hemos hablado حب يقول البارتيسيبيو باسادو es invariable jamais يتبدل الاوكسيليار هي البارتيسيبيو حاجه واحده اخرى الاوكسيليار هذا يا اي اس ا hemos habéis ان بلس لو بارتيسيب واش فورمان una unidad inseparable معناتها ما نقدروش نسيباريو بيناتهم ما نقدروش نفرقوا بيناتهم لازم نستعملهم دائما مع بعض اي comenzado he terminado he visitado he viajado de acuerdo jamais تقدروا ديروا حاجه بيناتهم يا اخي no se puede colocar nada entre ellos on peut rien mettre entre l'auxiliaire et le participe jamais los pronombres y adverbios se colocan siempre antes de l'auxiliaire يكون عندنا des pronoms ولا des adverbes نديروهم on les met toujours avant l'auxiliaire par exemple انا نقول j'ai déjà terminé le cours ما نقولش يا comenzado la clase هذه incorrect ما نقدروش نقولوها جامي هذه سي incorrect واش نقولوا يا he comenzado la clase j'ai déjà commencé le cours ولا par exemple واحد يقول لي has terminado el trabajo tu as terminé le travail répondez له انايا si
لو اي ترمينادو لو اي ترمينادو هذاك لو نديرو قبل لوكسيليير اي لو بارتيسيب ما نجيش نديرو بين لوكسيليير والبارتيسيب كيما هنا اي لو ترمينادو امبوسيبل انكوريكت جامي ما نقولو اي لو ترمينادو حب يقول ما نجمو نديرو والو بين لوكسيليير والبارتيسيب فهمنا على هذه علي كونتينواموس سيغيموس دوكا نشوفو لوس اوسوس معناتها وقتاش نستعملو البريتو بيرفكتو لواش نستعملو الو usamos el pretérito perfecto usamos معناتها utilizamos نستعمل pretérito perfecto para referirnos a acciones o acontecimientos ocurridas en un momento pasado no definido. D'accord. Alors, première utilisation, نقدروا نستعملوا pretérito perfecto باش نهضروا على des actions ولا des événements صراو في un moment passé غير معلوم. ما نقولوش no se dice cuando ha ocurrido porque no interesa o no se sabe. ما نقولوش وقتها صرات هذيك لاكسيون باسكو ما تهمناش ولا ما على بالناش. داكور. وهنايا نستعملوا دي زانديكاتور كيما يا veut dire déjà todavía no معناتها pas encore ولا todavía siempre toujours nunca jamais alguna vez ولا una vez une fois dos veces deux fois muchas veces plusieurs fois. لكن نقولوا j'ai été plusieurs fois en Espagne وقتاش هذه plusieurs fois هذا العام اللي فات عند 10 سنين ما ça n'indique pas le temps في هذه الحالة باسكو دي فوا اللي يهمنا هو اسكو صرات هذيك لاكسيون ولا ما صراتش ما يهمناش وقتاش. زعما واحد كيبدا يكتب معايا انايا ماشي يكتب معايا نهضروا انا وياه يبدا يهضر بيان اسبانيول نقولوا تو has estudiado ya اسبانيول نو انت ديجا قريت الاسبانيول ولا ديجا عشت في اسبانيا نسقسي نقولوا عشت في اسبانيا ديجا اسكو يهمني وقتاش عاش ما يهمنيش وقتاش نقولوا اسكو عشت ديجا في اسبانيا اللي يهمني هو اسكو عشت ولا ما عشت. حب يقول هنايا ما نقولوش وقتاش كيما هنا باس عندنا دي زيكزامبل شوف اسيستادو alguna vez ان اسبانيا باردون كاين اون ايرور هنايا خي هنايا تخص ان فوالا اسيستادو alguna vez ان اسبانيا معناتها رحت كتختار اسبانيا نتايا اسكو رحت كتختار اسبانيا اللي يهمني ما يهمنيش وقتاش وكان جاي نقولوا زعما يهمني اسكو العام اللي فات نقولوا استوفيستي لانيو باسادو ان اسبانيا بصح هنا لا كيسيون تاعي حاب نعرف اسكو برك رحت كتختار اسبانيا في هذه الحاله سي توجور بيتو بيرفكتو ويريبوندي لي يقول لي نو استادو نونكا جي جامي ايتي عمري ما رحت اسبانيا كيف نونكا ما تنديكيش ان مومون في الزمن تري بيان مثلا دوكا نعمل لكم اكزارسيس راكم تخدموا في اكزارسيس وجازو 5 دقائق نقول لكم habéis terminado ya el ejercicio est-ce que vous avez déjà terminé l'exercice d'accord مع يا دايما بيتو بيرفكتو وانتم مازال ما كملتوش تقولوا لي واش تقولوا لي todavía no lo hemos terminado nous n'avons pas encore terminé مازال ما خلصناش l'exercice هذا todavía no pas encore siempre me ha gustado la gente sincera siempre veut dire toujours معناتها les gens sincères m'ont toujours plu معناتها دايما كانوا يعجبوني لي جون اللي هما ما يكذبوش وما ينافقوش يا اخي لي جون اللي هما صريحين يعني سيمبل داكور صح هذا لو كان الاولاني. لو كان الثاني دركا نشوفو también usamos el pretérito perfecto para referirnos a acciones realizadas en un pasado que todavía no ha terminado acompañado de marcadores como hoy, esta mañana, este mes, este año, este siglo. Maintenant, nous utilisons aussi le passé composé pour faire allusion à des actions réalisées dans un passé qui n'est pas encore achevé, qui n'est pas encore terminé. بالنسبة لنا كاين دي فوا نقولوا زعما نستعملوا نهضروا على اون اكسيون صرات هي بصح صرات في ان طون اللي بالنسبة لنا هذاك لو طون مازال ما خلاص زعما كي نقول hoy me he levantado a las 11 زعما hoy me he levantado a las 11 معناتها aujourd'hui je me suis levé à 11h أنا نقول بلي aujourd'hui اليوم نوت على قداش نوت على 11 l'action نوت خلاص c'est une action passée بصح وقتاش صرات دون ان طون اللي بالنسبة لينا حنا في وقت بالنسبة لينا مازال ما خلاص اللي هو aujourd'hui hoy على هذا تلقاو مع بيتو بيرفكتو دايما تلقاو esta mañana este mes
este año, este siglo. علاش حنا نأكدو نقولوا اوي aujourd'hui اليوم esta mañana هاد الصبحة ce matin este mes هاد لو موا حاب يقولني نقول بلي هاد لو موا اللي نهضر عليه مازال ما خلاص مازالنا عايشينه ما خلاص بالنسبة لينا هذا هو واش معناتها action realizadas en un pasado que todavía no ha terminado qui n'est pas encore terminé هاد لو طون هذا d'accord hoy esta mañana este mes este año este siglo d'accord هنا نستعملوا دائما pretérito perfecto. Ejemplo, esta semana hemos hecho 3 exámenes. Cette semaine, nous avons fait 3 examens. هذا الأسبوع درنا 3 امتحانات. Este año he viajado a Francia. Cette année, j'ai voyagé en France. معناتها رحت لفرنسا هذا العام. D'accord. Très bien. هذا deuxième cas. Troisième cas وقتاش نستعملوا pretérito perfecto كي نهضروا على حوايج غير كيما صراو حوايج qui se sont déroulés récemment غير كيما صراو. También y para referirnos معناتها باش نهضروا ثاني على des actions récentes très récentes معناتها غير كيما صراو ولا muy relacionadas con el momento actual ولا عندهم علاقة وطيدة بزاف قراب من المومون اكتويل نهضروا فيه كيما زعما نقولوا hace un rato hace un momento un rato هي un momento en espagnol ça fait un moment ça fait 5 minutes ça fait 1 heure هادو ما كامل نهضروا على حوايج صراو غير كيما قراب بزاف الوقت اللي نهضر فيه انا الوقت اللي عايشين فيه. Par exemple, hace un rato he hablado con la directora. Ça fait un moment j'ai parlé avec la directrice. D'accord? Très bien. هذا pretérito perfecto. دوكا pretérito indefinido. Pretérito indefinido, vous remarquez que le pretérito indefinido على عكس au contraire, c'est-à-dire contrairement le pretérito perfecto شفنا c'est un temps composé faire l'auxiliaire avoir plus le participe passé. Le pretérito indéfini c'est un temps simple ما كاش auxiliaire avoir يا اخي ناخذوا لو راديكال تاع الفيرب ونزيدوا له ديريكتومون لي تيرمينيزون تاع لو باسي سامبل وشنو هما لي تيرمينيزون تاع لو باسي سامبل راهم قدامكم باغ اكزومبل بو اسكوتشار ايكوتي نقولوا yo escuché tú escuchaste él y usted escuchó nosotros o nosotras escuchamos vosotros escuchasteis ellas ustedes escucharon حبيت وزدنا الراديكال la première personne نقولوا et avec accent aste o avec accent amos asteis arm هذوما les terminaisons régulières pour les verbes réguliers premier groupe deuxième et troisième groupe عندهم la même terminaison الفيرب يخلص ب er ولا er deuxième troisième groupe كامل عندهم les mêmes terminaisons le verbe entender entendí escribir troisième groupe escribí اما هما les terminaisons i iste yo avec accent imos isteis hieron d'accord حاب يقول إذا كان entender اللي حاب يقول comprender نقولوا entendí entendiste entendió entendimos entendisteis entendieron d'accord très bien allez ندوزو دوكا وقتاش بيان سور كاين بزاف هاد لو طون شويه صامت باسكو فيه بزاف لي فيربي ريغوليي اون اسبانيول اللي هما راهم قدامكم هنايا داكور هادوما نخليهم لك باش نربحوا شويه الوقت باسكو ديجا راهي دازت 18 دقيقه تري بيان الوغ هادوما لي فيرب باغ استار كيفاش نكونجيغيوها استار نقولوا الوغ شوفوا نحول استار هنايا ونزيدوا له لي تيرمينيزون يولي استو بي estuve estuviste estuvo estuvimos estuvisteis estuvieron tener يولي tuve tener يا اخي هذا tener يولي tuve tuve tuviste tuvo tuvimos tuvisteis tuvieron الفيرب poder اللي هو pouvoir استطاع يستطيع كيف pude pudiste pudo pudimos pudisteis pudieron le verbe poner mettre poser quelque chose وضع يعني pousser pusiste puso pusimos le verbe haber le verbe avoir en espagnol زعما il n'y a pas يوجد أو لا يوجد haber يا أخي وجنرالمون haber نستعملوه قبل شفنا haber نستعملوه auxiliaire l'auxiliaire نقولوا ube ubiste ubo ubisteis ubimos ubisteis ubieron saber supe supiste supo supimos supisteis supieron الفيرب hacer alors hacer تو بالكم علاش كاين علاش و hizo alors نقولوا hice ومن بعد hiciste بصح هنايا troisième personne du singulier ممكن نكتبوا avec c نقولوا ico
باش ما نقولوش ايكو نرجعوها زد في التروازيام نقولوا ال ايوستي ايثو ومن بعد نوسوتروس ايثيموس بالسي ايثيستيس ايثيانو الفيربو كيرير اللي هو فولوار او بيان ايمي كيسي كيسيستي كيسو كيسيموس كيسيستي كيسيرون الفيربو بينير بيني بينيستي بينيستي بينيموس بينيستيس بينيانو داكور تري بيان ومن بعد عندنا سير في البريتو انديفينيت باسي سامبل الفيربو سير هي الفيربو اير هادو لي دو فيرب se conjuguent de la même manière كي نقولوا فوي فويستي فوي فويموس فويستيس فويرون نقدروا يجي يكون اير ولا الفيربو سير الفيربو بير هو بي بيستي بيو بيموس الفيربو دار دوني كما شفنا في التكست التوتور نص ديو الاوراريو هذا دار يولي دي ديستي ديو ديموس ديستيس ديرو ومن بعد عندكم دوطر فيرب نيكلاسو بالخط تاع خا ديخي ديثير ديخي ديخيستي ديخو ديخيفتي dijimos, dijisteis, dijeron. Traducir, traduje, tradujiste, tradujo. يا أخي كامل يتكونجيغاو كيف كيف ندوزوهم أما من بعد تقدروا تعاودوا تولوا تشوفوهم وحدكم. وكيفاش نستعملوا بيتو indefinido؟ Alors, usamos pito indefinido para referirnos a acciones o acontecimientos ocurridos en un tiempo que no guarda relación y es totalmente independiente del presente. وقبل باسي كومبوزي قلنا دايما عنده علاقة مع البريزنت. يوقع دايما في ان طون اللي عنده علاقة مازال ما خلاص بالنسبة لنا. الانديفينيدو لو باسي سامبل هو عكس ذلك تماما. دايما يصير في ان طون اللي خلاص كومبليتمون خلاص ما عندوش كاع علاقة مع البريزنت. C'est un temps complètement terminé, achevé. D'accord? Il ne garde aucune relation avec le présent. على هذه تلقاو وقتاش نستعملوا indefinido؟ jamais après hoy, jamais. Par contre نستعملوها ayer البارح. باسكو البارح خلاص البارح دوك انا عايشين اليوم وحده زمنيه وحده اخرى. على هذه نقولوا il ne garde aucune relation avec le présent. Ayer, anteayer, ça veut dire avant-hier. لو البارح. Anoche, ayer por البارح في الليل. El sábado, le samedi passé, le domingo passé, la semana pasada, la semaine passée, le mois passé, l'année passée, l'année passado, le siècle passado. Des fois des dates, Agda. Des dates, le 5 juillet 62, el 5 de julio de 62, el 12 de julio de 1492, que ektشفوا الأمريكان. De 1954 à 1962, de 1954 à 1960, والسرا. Ben, il y a eu la guerre de libération, حرب التحرير تاني. Hace una semana, ça fait une semaine, ça fait un mois, hace 10 años. يا أخي بيقول con el pito indefinido siempre sabemos cuándo ocurre la acción. بيقول pito indefinido دايما على بالنا وقت صارت l'action. ماشي كيما pito indefinido نهضروا une action passée بلا ما نقولوش وقتاش. لا pito indefinido دايما لازم نعرف وقت صارت. دايما نكون على بالنا. العام اللي فات عنده 10 سنين من 1994 le 1er novembre 1954 le 5 juillet 1962 دايما على بالنا وقتاش يا اخي على هذوما لي زيكزامبل عملك الانيو باسادو estuve en España el 1 de noviembre de 1954 estalló la guerra de liberación ayer fui al médico la semana pasada visité Tlemcen etc. ¿de acuerdo? bien هنايا عندنا los usos وقتاش نستعملوهم très bien pour les activités عندنا quelques activités هاملك راح الحال alors هنايا utiliza el periodo perfecto o indefinido y responde a la pregunta هادو ما نعطيهم لكم نخليكم ديروهم وحدكم ونكوريجيوهم لا فوا باسي داكور هكذا نخلي شويه باش تعاودوا باش لا فيديو سهله تعاودوا تولوا تتحبسوا لا فيديو تشوفوا الاكزرسيس ديالكم هاوليك يا اخي alors واش تستعملوا هنايا تستعمل يا بريتو بيرفكتو يا انديفينيدو على حساب واش شرحت لكم حتى لدركا ساهلين ها يا اخي تري بيان ومن بعد هنايا عندكم اشاك فوا اليخي لا فورما كوريكتا اي سوبرايا لا عندكم لا فورم شاك فوا لكم دو طون ديفيرون نتوما خيروا تقولوا لي اما هو لو طون اللي نستعملوه دون شاك فوا باغ hoy hemos ido ولا hoy fuimos al centro comercial Ardis واش هو لو طون اللي نستعملوه نقولوا hoy hemos ido ولا hoy fuimos ها المره الجايه on va le corriger tout ça d'accord et avec ça بهذا con esto terminamos la clase de hoy وبهذا ننهي الحصه تاع اليوم d'accord نخليكم لحظه très bien alors nada mucha suerte bon courage في les études تاعكم في الريفيزيون تاعكم
Et nada, gracias por vuestra atención. Merci pour avoir suivi le cours تاعنا. ان شاء الله تستفادوا منه كامل. هذا هو الهدف ديالنا ان شاء الله يكون utile تستفادوا surtout. D'accord. Si vous avez des remarques à faire ولا تحبوا des suggestions ولا خلوا des commentaires وقولوا واش تخموا اسكو حبيتوا حاجه سبيسيال اكسيتيرا. فاصون انا عندي بروغرام من حتى الباك ان شاء الله. نفر بوكو دو تكست بوكو دو طون انصامبل يا خير. المهم ان شاء الله تستفادوا وخلاص. نقول لكم السلام عليكم. نصحى فطوركم على بروشين ان شاء الله. داكور.